سالو لي زامي، معكم عماد زنيتي. مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية. اليوم ان شاء الله غادي نقراو اون بتيت هيستوار وغادي نديرو ليكسبليكاسيون ديال لي تيرم ديفيسيل فيها، هكا باش ان شاء الله يولي عندنا واحد الباكاج ليكسيكال اللي يخلينا نكونوا ان شاء الله كابابل او نيفو ديال لا كومونيكاسيون ولا ديال لا ريداكسيون ولا اوسي ديال لا كومبريهنسيون، اننا نفهموا اي موضوع ولا اي واحد يهضر نقدروا نفهموا عليه شي دوي ابارتيغ من لي مو اللي تنتعلموهم اشاك فوا. من الاحسن فاش تبغي تفرج في هاد لا فيديو تاخد شي اجوندا ولا شي حاجه وتبدا تقيد هاد لي تيرم هادو ولا نديرو ليكسبليكاسيون ديالهم وتبدا اشاك فوا تيتيليزيهم، زعما تستعملهم هكا باش ان شاء الله تنمي الرصيد المعرفي ديالك والرصيد اللغوي، وكيف تنقولوا قطره بقطره تيحمل الواد. يعني هنا بالزوينين القصص تشوف الكلمه تشوف الجمله، تشوف حتى في الجمله كيفاش تتركب باش تتعلم تعرف حتى الجمل، تحفظ الجمل وتحفظ كلمات هكا ان شاء الله، وشويه بشويه تتعلم. نبداو القصه ديال اليوم اللي اختاريت لكم عنوانها لا فان دو ليتي. لا فان دو ليتي، نهايه الصيف، نهايه الصيف. غادي نبداو على بركه الله. نهايه الصيف. لو سوليي افي بغيي تو ليتي. لو سوليي افي بغيي تو ليتي. لو سوليي هو الشمس، افي بغيي تو ليتي، كانت مشرقه الصيف كله. بغيي هنا لو فيرب بغيي مصرف فاش؟ لو فيرب بغيي هنايا مصرف في بليكو بارفي، فهمتوا؟ chaque matin, chaque matin, كل صباح. de bonne heure, de bonne heure. في الصباح الباكر. chaque matin بكري. chaque matin هي في كل صباح. de bonne heure باكرا. il montait dans le ciel. il montait dans le ciel. تطلع تصعد إلى السماء. monter هنا le verbe monter ديال البروميير جروب مصرف في لامبيراتيف في لامبارفي ديزولي. alors la fleur du champ s'ouvrait. alors هي إذن la fleur du champ s'ouvrait. لا فلور هي زهور دي شون، الحقول، اوفغي هي تفتح. لي فوي دو لارب بغيي كوم دي بيجو. لي فوي هي اوراق الشجر تلمع كالمجوهرات، كوم هي مثل المجوهرات، لي بيجو. لي غونديل كيتي سون ني. لي غونديل كيتي سون ني اي دونسي دون لا لوميير. لي غونديل هما واحد النوع من الطيور، هو هاد الطير هذا تيكون ظهرو رمادي وبطنو بالابيض. كيتي، كيتي لو فيرب هنا كيتي في لامبارفي، كيتي هو تيسمح تيخرج. سون ني، ني هو العش. اي دونسي دون لا لوميير، ويرقص في الضوء. كار لا بون شالور دي سولاي ريشوفي تو لو موند. كار لان لا بون شالور دي سولاي، لان اشعه الشمس مالها بحال تتعطي طاقه لكل شيء، تتسخن كل شيء، تو لو موند. Mais le ciel était fatigué d'avoir tant travaillé. ولكن الشمس عيات، كانت عيات حيت خدمات بزاف. Il se levait plus tard maintenant et se couchait plus tôt. دابا تطلع معطلة plus tard maintenant، دابا تطلع معطلة وتتغرب بكري. Un petit nuage gris arriva dans le ciel, puis un autre. Un petit nuage. nuage هو سحابة، واحد السحابة صغيرة جات في السماء ومن بعد جات واحدة أخرى. Crois-tu que le ciel va nous chasser aujourd'hui؟ هذه بحال هذيك هذيك النياج بحال سولات، هذيك النياج سولات صاحبتها هذيك النياج اللي جات. قالت لها واش تظني crois-tu que le ciel va nous chasser aujourd'hui؟ واش تظني بأن الشمس غادي تزيحنا عاوتاني اليوم؟ غتجاوبها تقول لها non le ciel est trop fatigué. non le ciel est trop fatigué. قالت لها لا désolé قلت لكم le ciel. le soleil, le soleil. non le soleil est trop fatigué. لا الشمس عيانة بزاف. c'est notre tour. إنه دورنا. et le ciel se couvrait du nuage qui cachèrent le soleil. et le ciel se couvrait du nuage qui cachèrent le soleil. والسماء خلات الغيام اللي ضرقوا الأشعة الشمس. هنا بليك بلوك je peux venir aussi. بليك بلوك je peux venir aussi، تا انا غادي نجي. دي لا بوتيت فوا دو لا بلوي، ملي بانوا هذوك النياز زعما السحب شتات هي قالت لهم بليك بلوك جو بو فينير اوسي، تا انا نقدر نجي دابا. هنا قالتها شكون اللي قالتها؟ الامطار، دو لا بلوي. اي لا بلوي سو مي ا تومبي، والشتاء اصبحت تمطر. او جاريف اوسي. دي لا غروس فوا دو فون، اي لو فون سو مي ا سوفلي.
تا هذاك الرياح جات، فهمتي؟ جو نيم با لا بلوي، لا أحب الشتاء، دي لا فلور دو شان، قالتها زهور الحقول. Et la fleur se ferma. Elle était morte. Et la fleur se ferma. والأزهار بحال تنقولوا سدات على راسها، فيغما سدات على راسها، إنها ماتت، كان لأنها زعما ماتت، حيت الأزهار تتطلب الشمس وأشعة الشمس هكا باش تكون مفتوحة ومزهرة. جو نيم با لو فون، هنا عاوتاني شي واحد قال لا أحب الرياح، دي لارب كي تخومبلي إي لارب ليسا طومبي سي فوي، قالتها الأشجار اللي اهتزات وسقطت منها دي فوي سي فوي، سي فوي هي الأوراق ديالها. جو نيم با لو فخوا، لا أحب البرد، دي لا بوتيت إيغونديل، إي لي رونديل s'envola vers du pays plus chaud. دي لا بوتيت إيغوندي، قالها الطير، وهذاك الطير فين يمشي غادي يسافر ولا غادي يحلق المكان ولا البلد فيه الصهد، حيت هو تيبغي درجة الحرارة. لو طون إيتي فوني، لو طون إيتي فوني، الشتاء، الخريف أتى، الخريف أتى. غادي نعاود نقراه دابا إن شاء الله باش تشوفوا كيفاش نقراو هاد الكلمات كاع اللي شرحناهم، وحاولوا تقيدوهم. La fin de l'été. Le soleil avait brillé tout l'été. Chaque matin de bonne heure, il montait dans le ciel. Alors la fleur du champ s'ouvrait. Les fleurs de l'arbre brillaient comme des bijoux. Les rondelles quittaient son nid et dansaient dans la lumière, car la bonne chaleur du soleil réchauffait tout le monde. Mais le soleil était fatigué d'avoir tant travaillé. Il se levait plus tard maintenant et se couchait plus tôt. Un petit nuage gris arriva dans le ciel, puis un autre. Crois-tu que le soleil va nous chasser aujourd'hui? Non, le soleil est trop fatigué, c'est notre tour. Et le ciel se couvrait de nuages qui cachèrent le soleil. Plic-ploc, je peux venir aussi, dit la petite voix de la pluie, et la pluie se mit à tomber. Oh oh, j'arrive aussi, dit la grosse voix du vent, et le vent se mit à souffler. Je n'aime pas la pluie, dit la fleur du champ, et la fleur se ferma, il était morte. Je n'aime pas le vent, dit l'arbre, qui tremblait, et l'arbre laissa tomber ses feuilles. Je n'aime pas le froid, dit la petite hirondelle, et l'hirondelle s'envola vers du pays plus chaud. Le temps était venu. Voilà, كانت هذه l'histoire ديال اليوم. شفنا فيها plusieurs termes، بزاف ديال المصطلحات، بحال لو طون هو الخريف، لي فوي بغيي، الأوراق البغية هي بحال تنقولو تلمع، فاتيغي عيان، النياج بوي ان اوتر، سحابة تليها أخرى، بليك بلوك هذا زعما الصوت، لو فون سومي ا سوفلي، لو فون الرياح مالها تدير هذاك الصوت ديالها، لاغبر كي تخومبلي الأشجار اللي تتحرك، لو فخوا البرد، دي بيي بلي شو بلدان أكثر سخونة. كان معكم عماد زنيتي، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد ليستوار ديال اليوم لا فان دو ليتاي. ما تنساوش تخليو ليك جاكم لا فيديو، تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم.